بيهم. الخايف خلي يتكتر، احنا سباع ونقدر، جيش المهد يتقدمون ويضربون اوكار الدواعش. ابنائهم وينهم ابنائهم؟ هم داعش وينه؟ ذنيك ابراجهم واحترقت وهم بنتوا. عمرك قتلى بسويدريه، احنا السمون الصكاك وجمرة احنا المطشرين، لا تتوعز ويقعد باب تجي الصلاة العشرين. ابطال الجيش علي بن ابي طالب، ولا دعدوش بالعراق، ولا دعدوش صغير بالعراق. ايوه احنا سباع ولا دعدوشي. تشهد كم طيارة بيوم الدقة غارة، والستر اللي على بشوني، ولا تقرب من دولي بقبلك لعبه وجولي، احنا سباع الصولة والما يعرفنا يعرفونا. انا ابن معصابه هنا يا اهل يوقف في حاجي، لما تصعد عدنا نغير اكبر راس احنا نبكي. انتهوا من عندهم ما بيهم. يا اهل يتحدانا الا انفلاقي احسن، واللي يندق ويانا والعباس. الله والبيت مهزومين، هم مهزومين. اذا قائدهم اسمه ابو بكر الشمباتي، ايش تترجى من عندهم؟ تترجى من عندهم. يلا واحنا اخذنا الدار مرة والاسحاقي، وهسه طبينا لهم هنا والشام والرماد بحيل الله والبيت والموصل ان شاء الله. هم قائدهم ابو بكر الشمباتي، واحنا قائدنا الامام الحجة عليه الصلاة والسلام. عادي اخوي، عادي عادي عادي. كاتيوشا كاتيوشا. هاي اخويا راجمه راجمه مالتنا قاعد ترمي. لا يبقى هنا، رجعت عن اي مال الجيش العراقي، هي هي كلها الارض العراق. ان كانوا ترى السلام والجيش العراقي كلهم ابناء العراق. ان شاء الله بحيل الله والدي، بس ابن محمد بحيل الله. لا لا ان شاء الله هذا العيد جاي ان شاء الله. وعلى قولة اخوي احد ابطال الجيش العراقي، ان شاء الله نعيد بالموصل. وهذا البطل احد ابطال الجيش العراقي، بحيل الله واهل البيت، بحيل الله واهل البيت، بحيل الله واهل البيت.